إذا رأيت هذا الطائر واقترب منك ذات يوم فانتبه، فقد يبدو لطيفا لكن صوته قد يصيبك بالذعر والرعب، فهو زئير الجزيرة الغامض وشخير الموتى والجحيم. وسأريك مشهدا لصوته الغريب جدا بعد قليل. يعرف هذا النوع من الإوز بإوز كيب بارين، وهو متواجد في السواحل الجنوبية لأستراليا، وقد أطلق عليه البعض لقب إوز الحجر بسبب براعته في التنقل في الأماكن الوعرة كثيرا. ويقال أن هذا الطائر قد يتواجد في بعض الجزر في العالم، وخاصة الموحشة والمخيفة. وتبلغ سرعة هذا الطائر في الجري مع مناورات سريعة ومذهلة 50 كيلومتر في الساعة، أما سرعته في الطيران فتبلغ 80 كيلومتر في الساعة. وهذا الطائر وفي للغاية، فهو يرتبط بشريك واحد طوال عمره، وهناك أساطير كثيرة ترتبط بهذا الطائر، وخاصة عودته من الانقراض وصوته الغريب جدا، والذي يقال بأنه يرتبط بشخير الموتى والجحيم. والآن سأترككم مع مشهد لصوته الغريب جدا. لا تنسوا متابعتي وأخبروني في التعليقات هل رأيتموه ذات مرة وماذا يشبه صوته.